يعني هيك تعبان نفسيتكم، بنصحكم تجوا هذا المكان. عن جد أنا أول ما دخلت على هذا المكان جنيت من كثر من جماله. بس عن جد مكان راحة نفسية أبدا أبدا راحة نفسية والله. عن جد إذا بدكم موقع المكان محطوط ذاكرتكم إياه بأول تعليق. عن جد مكان حلو كويس هيك إذا نفسيتك تعبانة تجي هذا المكان بتروح كل تعبه وكل إرهاقك.